خرجنا تعشينا انا والزوج، ارواح ونشارك معكم. هنا المراية راهي شوية مضببه. المهم البنات، كنا découvrينا واحد ال restaurant، رحنا نسيوه. انا commandيت شاورما عربي، commandينا تان camembert pané، نحبو بالبزاف من الفوق هكا بالعسل، vraiment بزاف بنين. والزوج commanda شيش لحم. وهنايا في ال dessert هو كان commanda تيراميسو وانايا ديت fondant au chocolat. ومن بعد البنات، مور ما دخلنا للدار، كيما راكم تشوفوا، bien sûr لازم ن démaquiller ونغسل وجهي parce que كنت دايرة شوية ماكياج، الماكياج تاعي راكم تعرفوه. ولازم نستعمل la gamme تاع بانزي اللي à chaque fois نهضر لكم عليها، l'eau micellaire ينحي لكم كامل الماكياج même الا كنتو دايرين maquillage chargé. والحاجة la plus importante، les produits تاع بانزي طبيعيين بنسبة 95%. وانا عندي هاد la gamme الخضراء تاع l'aloe vera وكاين ال rose تاع ماء الورد. هذه الخضراء anti-imperfections، اللي عندهم الحب و les produits تاع بانزي جايزين على des dermatos. ومن بعدها نستعمل le gel nettoyant، ينقي très très bien الوجه، تاني ينقي بين المسامات. نستعملو que ce soit كي نحي المكياج ولا بلا maquillage، surtout كي نوض الصباح البنات، ينقي لكم بين المسامات، ينقص لكم كامل الحب وينقي لكم وجهكم très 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 bien. و voilà، هذه هي ال résultat، وجهكم يولي يبري.